السلام عليكم، أنا أحمد سمير، أهلا بيكم في فيديو جديد. النهارده حل العرض ماندي نايت رو، بس قبل ما نبدأ عايزك تشترك في القناة لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو، ويلا بينا نبدأ. افتتح العرض بسيث فريكون رولينز. دخل سيث اتكلم وقال إن أنا من يوم الجمعة اللي فاتت وأنا عمال أسمع أخبار كتير، و WWE فيها حوارات كتير دايرة من ساعة ما ذا روك ظهر في راس المانيا، علشان بدأوا إن الجمهور كله يعمل بو وصفرات استهجان. فبدأ إنه يتكلم ويقول وهما كمان بدأوا يهتفوا، الجماهير بدأت تهتف وي وونت كودي وي وونت كودي، يعني احنا عايزين كودي. طبعا كل ده علشان الجماهير عايزة كودي رودز هو اللي يلاعب رومان رينز بدل ذا روك في راس المانيا، وكانوا عاملين هاشتاج وي وونت كودي. فضل متصدر أمريكا لمدة 3 أيام الهاشتاج ده، فعلشان كده كملوا على القصة. قال سيس رولينز أنا خلاص هجيب هنده لكم كودي رودز اللي انتوا عايزينه لأن أنا كمان عايزه، ونده لي كودي رودز. دخل كودي رودز ووقف قدام سيس رولينز علشان الجماهير كلها تبدأ تهتف وي وونت كودي، ويهتفوا روكي ساكس. طبعا هتافات روكي ساكس دي كانت أيام زمان، أيام ما كان روكي ذا روك هيل. حتى مايكل كول قال احنا مش احنا رجعنا في 1996 تاني ولا ايه. فكانت لمحة كويسة من مايكل كول. المهم ان سيس رولينز قال له انا قلت لك الاسبوع اللي فات ان الحزام بتاعي هو الحزام الافضل في الشركة، وانا لسه عندي كلامي، وعايزك الناس كلها عايزة تعرف انت هتختار ايه، وانا من ضمن الناس دي، فهل هتلعبني في راس المنيا ولا لا. علشان قبل ما يجاوبوا كودي رودز يدخل درو ماكنتاير ويتكلم مع سيس وكودي، يقول لسيس رولينز انت الوحيد اللي كنت ما بتقبلش سي ام بانك زي في الشركة، وانا خلصتك منه علشان يبقى طريقنا مفتوح انا وانت لراس المنيا، ونقف قصاد بعض في راس المنيا وندافع عن اللقب بتاعك في المين ايفنت في راس المنيا ضدي. وبالنسبة ليك انت يا كودي، انت قعدت تدور على القصة بتاعتك وعايز تخلص القصة بتاعتك، وعند ما جالك الفرصة دلوقتي عايز تضيعها على نفسك. خلص القصة بتاعتك والناس كلها بتطالب بكده. فبيقول ان برضو من ضمن الاسباب ان انا عايزك انت يا سيس، رغم ان احنا لعبنا مع بعض، ان محدش عايز رومان رينز حاليا، محدش عايز يلعبه لان هو خلاص الناس كلها عارفة نهاية المباريات بتاعته. هي هتبقى حاجة من الاتنين، أكيد لازم تدخل من العيلة بتاعته، ودايما النهايات معروفة بتاع قصة ومباريات رومان، فمحدش عايز يلعب رومان من هنا وجاي. فعشان كده احنا متجهين للقب بتاعك انت يا سيث. فبدأ كودي رودز كان عايز يتكلم، لكن درو ماكنتاير قال له انا لسه ما خلصتش كلامي. انت يا سيس اتصبت، والسبب الرئيسي ان انت ما خدوش منك اللقب لما اتصبت هو انك انت حملت اللقب ده ووصلت بيه لمستوى عالي جدا. فانت مفروض خلاص ده جبت انت اخرك، وانا هاخد اللقب ده منك دلوقتي، وانا اللي عليا الدور ان انا اخد اللقب ده. وبدأ درو ماكنتاير يضرب في سيس رولينز علشان يدافع عنه كودي رودز ويرميه بره الحلبة، ويقف كودي رودز مع سيس رولينز، وانتهى السيجمنت الافتتاحي على كده. كان برومات كويسة من سيس وكودي، من سيس ودرو. كودي ما اتكلمش ولا كلمة، يعني مجرد ان هو حيا الجمهور وبس، ما قالش اي حاجة. فهم تقريبا لسه بيفكروا في الإدارة هل هيعملوا ايه في في راس المنيا. الناس كلها عايزة خلاص كودي ضد رومان، والشركة والإدارة عايزة ذا روك ضد رومان علشان يرفعوا التقييمات، ومش عايزين يخلوا ان رومان رينز يعدي العدد الايام اللي كان واخدها هولك هوجن كان باللقب، فهم عايزينه يعدي الفترة بتاع هولك هوجن علشان يخلصوا من اسم هولك هوجن في الشركة بعد الأخبار اللي طلعت عنه في القضية بتاع فينس ماكمان. فعايزين الإدارة عايزة رومان ضد ذا روك، والجمهور عايز رومان ضد كودي. فهنشوف هترسى على في الآخر على إيه، لكن أعتقد
إن ممكن كانوا يحلوها إن كودي يلاعب رومان، وسيس يلاعب درو ماكنتاير علشان درو ماكنتاير ياخد فرصته في راسلمانيا. ونروح بعد كده لمباراة رباعية تاج تيم، اللي هيفوز منها هيقابل بيت دان وتايلر بيت، على مباراة اللي هيفوز منهم هيبقى هو المنافس رقم 1 على ألقاب التاج تيم. فلعبوا مباراة كانت ممتازة جدا، الأربع فرق قدموا أداء رائع بصراحة، استمتعت جدا بالمباراة دي، ويعتبر هي بالنسبة لي أصلا واحدة إن لم تكن هي أفضل مباراة في العرض فهي تاني أفضل مباراة في العرض. فبصراحة قدموا مباراة ممتازة جدا، لكن فاز في الآخر فريق دي اي واي، تشامبا وجوني جارجانو، علشان يوصلوا للمباراة الفيصل، وهيلعبوا بيت دان وتايلر بيت، واللي هيفوز منهم أكيد هيلاعب جاجمنت داي على ألقاب التاج تيم. بعد كده نروح لبرومو خلف الكواليس من شينا بيزلر قبل ما هتلاعب باكي لينش، تقول ان انا هلاعب باكي وهفوز عليها علشان عايز اوصل للإليمينيشن شامبر، وعندي اسباب تخليني ان انا اوصل للإليمينيشن شامبر وانافس على البطولة. برضو من نفس المنظور باكي لينش ترد عليها وهي ماشية خلف الكواليس عشان رايحة على الحلبة تلعب المباراة ضد شينا بيزلر، تتكلم باكي لينش وتقول ان انا عندي هدف وحلم عايز اوصل له، واول الطريق ان انا اوصل للهدف او الحلم ده ان انا افوز الليله دي علشان اروح لإليمينيشن شامبر، عشان اكسب الشامبر وافوز واوصل لريا ريبلي عشان العبها في راس المنيا. فانا عاجبني البروموهات اللي هي على الماشي دي وهم داخلين على الحلبة دي كويسة، بتفكرني بايام ان اكس تي بلاك اند جولد، فحلو بصراحة الستايل ده. اكيد تريبل اتش هو اللي مرجع الستايل ده تاني. وراحوا هما الاتنين للحلبة ولعبوا مباراة كانت كويسة جدا، فازت في النهاية باكي لينش وده المتوقع، لان هي اكيد هتروح لإليمينيشن شامبر، واكيد اصلا من دلوقتي انا بقول لكم ان هي هتفوز في ماتش الشامبر، لان خلاص هي عداوتها هي وريا ريبلي هي اللي هتروح لراسلمانيا، الا لو حصل تغييرات في طريقنا لراسلمانيا الاسابيع الجايه. بعد كده شفنا برومو خلف الكواليس من ليف مورجان، بتقول ان ريا ريبلي هي اللي قضت على مستقبلي لمده سنه، وانا من الاسبوع القادم راجعه للانتقام من ريا ريبلي، واعلنوا ان الاسبوع القادم هيكون في مباراه تاهل اخرى، ليف مورجان ضد زوي ستارك، اللي هيفوز منهم هيلعب في إليمينيشن شامبر. فاعتقد برضو ان ليف مورجان هي اللي هتفوز في المباراه الاسبوع القادم. بعد كده نروح خلف الكواليس لدرو ماكنتاير واقف في مكتب ادم بيرس، بيقول له ادم بيرس ان انت ازاي تعمل كده وتضرب سيس رولينز وهو برجل واحده ومصاب اصلا، فانا مش هسمح لك ان انت كل شويه تضرب واحد وتصيبه اكتر ما هو اصلا مصاب، فعلشان كده انا عملت لك خصم للي انت عملته، واتمنى ان هو ما يتكررش تاني. فيبصوا في الشاشه وراهم يلاقوا ان ريا ريبلي دخلت الحلبه وهي مش متحدد لها ان هي تخش اصلا دلوقتي. قال له روح شوف ريا ريبلي، هي شكلها زعلانه هي كمان وزهقانه، روح حاول تلحق الموقف. فدخلت ريا ريبلي للحلبه واتكلمت، قالت ان باكي لينش فازت بمباراتها التأهيلية للإليمينيشن شامبر، لكن دي قصة طبيعية يعني في جنب تاني. أنا مش هتكلم على باكي لينش وهي لسه ما وصلتش أصلا دي طريقي، لكن عايز أتكلم على نايا جاكس، عايز ألعبها دلوقتي حالا في مباراة علشان اللي عملته فيها الأسبوع اللي فات. فيدخل آدم بيرس يقول لها الأمور ما بتمشيش كده هنا، مش أي حد يطلب أي ماتش بياخده على طول كده، انا هديكي نايا جاكس زي ما انت عايزه، بس هيكون في مباراه على اللقب بتاعك في اليمينيشن شامبر. فقالت له تمام انا موافقه. بعد كده دخلت نايا جاكس، بدات ان هي تدخل في مناوشات وبداوا يضربوا بعض. حاول ادم بيرس ان هو يمنعهم، لكن ضرب من غير ما نايا جاكس تقصد يعني. فبدأ إن هو يستدعي الحكام علشان يخشوا يفصلوا بينهم، لكن شفنا في النهاية إن نايا جاكس ضربت ريا ريبلي ووقفت منتصرة في الحلبة. فبيحمسوا العداوة بينهم اللي هيكون في مباراة بينهم في إليمينيشن شامبر. بعد كده نروح لمباراة بين ايفار وفالهالا ضد أكيرا توزاوا وماكسين دوبري. يلعبوا مباراة سريعة 5 دقايق ويفوز بسهولة ايفار وفالهالا.
بعد كده نروح خلف الكواليس ل جادجمنت داي مجتمعين وبيقولوا ان ريا ريبلي متضايقه بسبب نايا جاكس، لكن احنا واثقين ان هي تقدر تتحمل المسؤوليه دي وتتولى امر نايا جاكس. فداميان بريست وفين بالر بيتكلموا فين بالر بيقول لي داميان بريست انت عايز بيت دان وتايلر بيت يفوزوا ولا دي اي واي يفوزوا؟ قال له انا مش فارق معايا مين اللي يفوز، كده كده الاثنين بالنسبه لي واحد، انا هنفوز في المباراه بتاعتنا ضد ايا كان مين اللي هيفوز منهم. فقال خلاص احنا جاهزين، وريا ريبلي هتتولى مسؤوليه نايا جاكس، وانت يا جيدي ماكدونا عايزك تتولى مسؤوليه زميز الليلادي. فيجي لهم ارتروس يقول لهم انا اتاخرت عليكم في اجتماعنا، كنتوا بتتكلموا عن ايه؟ ففين بالر يقول له انا جيدي ماكدونا يقول له انا لولا انت حظك ان انا مش فاضي، ومشي هو ودومينيك ميستيريو. فين بالر يقول له انا مش هقدر اتكلم معاك تاني، خلاص انا زهقت جبت اخري منك، ومشي. سابوا لي دامين بريست. دامين بريست عايز يحاول ان هو يفهمه، قال له اقول لك خليك نعتبر نفسك البيت بيتك، وسابه ومشي، يعني جاب اخره منه. ورحنا لمباراة بين جيدي ماكدونا ضد ذا ميز. كانت مباراة كويسة، شفنا تدخل من ارتروس في المباراة، حاول يلبس التيشيرت الجديد بتاع دامج كنترول اللي هو عامله لدومينيك ميستيريو، وخلى ان ذا ميز يضرب ميستيريو من غير ما يقدر يدافع عن نفسه. وبرضه طلع على الحلبة واثناء المباراة شغالة وبيقول لي جيدي ماكدونا خد نصيبك من الفلوس بتاع بيع التيشيرتات. فلخموا في الفلوس، وبالتالي ذا ميز قدر ان هو يعمل الفينش ويثبت ويفوز على جيدي ماكدونا. بعد كده نروح خلف الكواليس لمكتب ادم بيرس، واقف مع ادم بيرس امبريوم بيقولوا له بيأكدوا عليه ان هل الحفله جاهزه لجونتر. فقال لهم جاهزه ما تقلقوش كل شيء تمام. فقال لهم خلاص ممكن تسيبوني دلوقتي عشان في اجتماع معايا دلوقتي. فيدخل برون بريكر، وادم بيرس يتكلم معاه ويمسك عقد رو ويقول له انا جهزت كل حاجه زي ما اتفقنا. فعايز ان هو بيحاول يخلي برون بريكر يمضي لعرض رو. بعد كده نروح للحلبة لاحتفالية جونتر بمرور 600 يوم كبطل للقارات. يدخل امبريوم ويقدموا جونتر، ويدخل جونتر يتكلم ويقول ان انا ما بقاش فارق معايا خلاص ان انا 600 يوم ولا 700 ولا 1000، ما بقاش فارق معايا، انا خلاص اثبتت اللي انا كنت عايز اثبته، وحتى ما بقاش في منافسين يستحقوا المنافسة ضدي على اللقب بتاعي. فيقاطعوا جي اوسو ويدخل، ووسط طبعا بوب كبير من الجمهور. يدخل جاي اوسو ويقول لي جونتر ان انا عايز اتحداك على لقب القارات. فجونتر يقول له انا عارف ان انت كويس وكل حاجة، لكن انت خدت حياتك كلها عبارة عن 15 سنة عشان توصل للنقطة دي، وحتى عشان توصل للنقطة دي انت كنت واخد الحياة بمصاعبها 50%، لان انت كنت توأم، فانت بتاخد 50% واخوك بياخد 50%. فبالتالي الصعوبات كانت بالنسبة لك أسهل من الصعوبات اللي أنا واجهتها علشان أوصل للمنطقة دي. فجي أوسو قال له أنا أثبتت خلاص إن أنا بعدت عن أخويا وموجود دلوقتي علشان أفوز بلقب بمفردي. فجونتر يقول له إن أنا هثبت إن أنت ما تستحقش توصل للمكانة دي وأنت لسه مجرد توأم. فبدأ اتغاظ منه جاي أوسو وبدأ يضرب في جونتر علشان امبريوم يتدخلوا ويبدأوا كلهم ضرب في جاي أوسو. فيجي الإنقاذ من ذا نيو داي يدخلوا عشان يلحقوا جاي أوسو ويخرجوا امبريوم من الحلبة. ولسه العداوة مستمرة بين ذا نيو داي وامبريوم، وتحدد الأسبوع القادم في عرض رو مباراة بين جاي أوسو وذا نيو داي ضد امبريوم. وبعد كده نروح لبرومو من شينسكي ناكامورا يتكلم عن كودي رودز، لان كان شينسكي ناكامورا بخ في وش كودي رودز السم في وشه الاحمر اي في الاسبوع اللي فات في عرض لايف ايفنت في دبليو دبليو اي. فاتكلم شينسكي ناكامورا وقال لي كودي رودز ان انا سامع ان كله عايز كودي رودز،
لا انا اللي عايز كودي رودز. وزي ما قلت ان الحرب اللي ما بيننا دي مش هتنتهي إلا لما انا اقول امتى تنتهي. وانا هلعبك النهارده في مباراة بول روب ماتش. فانت دي اللي هيحصل في مباراة النهارده. كل اللي هتحصل عليه هو الخسارة والألم والعار اللي هتجلبه على عيلتك. فنروح بعد كده لمباراة على ألقاب التاج تيم بين كاتانا تشانس وكايدن كارتر ضد البطلات زاكابوكي ووريرز. يلعبوا مباراة كويسة، وشفنا أثناء المباراة مشاهدة التاج تيم بتوع السيدات خلف الكواليس للمباراة. فمستنيين طبعا يعرفوا مين اللي هيفوز في المباراة علشان كل واحدة منهم تقدر تروح تتحدى البطل. فيلعبوا مباراة كويسة بصراحة، ويفوز في الآخر زاكابوكي ووريرز. ويعني زي ما هو متوقع، لأن استحالة زاكابوكي ووريرز يخسروا الألقاب بتاعتهم دلوقتي، لأن هم لسه فايزين بيها قريب. وتحدد الأسبوع القادم في مباراة بين ارتروث ضد جي دي ماكدونا. بعد كده نروح لبرومو مع لقاء مع سامي زين. اتكلم سامي زين وقال ان درو ماكنتاير، مشكلتي معاه هو ان انا كنت السنه اللي فاتت في قمه الكارير بتاعي وفي قمه المهنه بتاعتي. تصدرت راس المانيا وعملت كل اللي كان نفسي فيه مع كيفن اونز، لكن جه درو ماكنتاير وافسد عليا كل ده واصابني ويبعدني عن الحلبه الفتره اللي انا كنت غايبها. فانا عايز ارجع ومش هستسلم، وهثبت للناس كلها ان انا هفوز بلقب عالم. فالمذيعة بتسأله انت عايز تفوز بلقب عالم علشان انت عايز تثبت ده لنفسك ولا ايه بالظبط؟ فقال لها انا عايز اثبت ده لنفسي ان انا كويس واستحق بطولة عالم، واثبت للناس كلها ان انا ما خذلتهمش، وان هم شجعوني ما شجعونيش على الفاضي. فعايز اثبت لنفسي واثبت لهم ان انا اقدر اشيل بطولة عالم. وانا متحمس بصراحة ان سامي، يعني اتمنى ان في يوم من الايام يشيل بطولة عالم. بعد كده نروح للمين ايفنت، مباراة شينسكي ناكامورا ضد كودي رودز. مباراة بول روب ماتش. كانت مباراة كويسة، استرجعنا فيها ذكريات زمان من المباريات دي. من زمان ما شفناش مباراة بول روب ماتش. فعملوا أداء كويس هما الاتنين. شفنا إن شينسكي ناكامورا بخ برضو المادة في وش كودي رودز أثناء المباراة، لكن كودي رودز قدر ان هو يتغلب على الحركة دي وعمل الفينش بتاعه ويثبت شينسكي ناكامورا وفاز في المباراة، علشان هو بيحتفل يجيله درو ماكنتاير يضربه ويقف منتصر في الحلبة وينتهي عرض درو على كده. فاللي بيحصل من درو ماكنتاير أثناء العرض كله هو إنه عايز يثبت إن أنا اللي أستحق المين إيفنت في راس المنيا، وانا استحق افوز في راس المنيا في المين ايفنت ببطوله العالم قصاد الجماهير، لان هم فاز بالدبليو دبليو تشامبيون شيب قبل كده، كان ايام الوباء فما كانش فيه جماهير، فهو يستحق ان هو يفوز فعلا بلقب قدام الجماهير. لكن برضو في مشكله روك ورومان. فهنشوف تريبل اتش هيحل المشكله دي ازاي. الغريب ان احنا ما سمعناش اي كلمه من كودي رودز في العرض، يعني ما ردش على اي حاجه. وده اظن ان هو مقصود، لان يعني هم لسه بيفكروا في ايه اللي هيحصل، فمش عايزين ان هم يدوا رد دلوقتي. وهيكون في برضه يوم الخميس هيعملوا زي مؤتمر صحفي لراس المنيا، فممكن نعرف برضه معلومات جديده في المؤتمر الصحفي ده. فده تقييمي لعرض الرو، هو 7/10. كان عرض كويس. اي نعم ما اديناش الاجابه اللي احنا مستنيينها، هل كود هيلاعب مين، رومان روك هتحصل ولا لا، بس اعتقد هم زي ما قلت لسه بيفكروا في القرار النهائي. يعني يا اما هم واخدين قرار خلاص وبانيين خطه واحنا هم ماشيين فيها، بس واخدينها على الهادي علشان يستغلوا حماس الجمهور حوالين القصه دي. فبس ده كان عرض ماندي نايت رو. اتمنى تشترك في القناه لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو. كان معاكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.